السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. صالون مغربي بنقش رائع ولون صباغة رائع. صراحة هذا من أحسن الصالونات اللي خدمتها، عجبني بزاف هذا الصالون. كما كتشوفوا هنايا قبل الصباغة بوا لاتر برومي، حاجة مزيانة، لا الكونتر بلاكي ولا بوا ماسيف، كلشي برومي. التفريشة كذلك نقية، كما كتشوفوا ما فيهاش المعيز دوك الدوائر السوداء، خدمة نقية. وهنايا بعد الصباغة اللون رائع. باش حصلنا على هذا اللون الذهبي بارد درنا كري سوندر زائد الشامباني باش حصلنا على ذهبي بارد. ودرنا طبعا داك الزواق درنا له صباغه سوداء كالعاده، وفيرني اكريليك اش اس. غادي نوري لكم النوع نتاع الفيرني اللي استعملته، صراحه فيرني رائع وليت نخدم به غير هو، رغم ان الثمن تاعو طالع شويه لكن كيعطي نتيجه جميله، لذلك كنستعملو هو. نتمنى يكون عجبكم الصالون. ملي عجبكم الصالون ما تنساوش تشجعوني بجيم ولا كومونتير. شكرا على الدعم نتاعكم. غادي نوري لكم بعض اللقطات من الصالون، نوري لكم الفيرني، نوعيه الفيرني اللي استعملتها. وفي الاخير غلفت الصالون حيت غادي يمشي لاوروبا، لذلك غلفته بواحد البونج رقيق باش ما يتقبش في الطريق. غادي تشوفوا بعض اللقطات ايضا. هذا الكوان فيه لي شارنير، الباب كتحل وكتبلع كما كتشوفوا، الخدمه نقيه. والطوابل درنا لهم الزاج نتاع 6 ملم، يعني الزاج غليظ باش ما يتهرش. الفيرني هو هذا المجفف زائد الفيرني كيتخلطوا كما كتشوفوا اش اس راه مكتوبه تما، والنتيجه كتكون رائعه. كيجي فيرني السمك نتاعو غليظ وفيه البريون. الفيرني هو اللي كيحمي الصباغه باش ما كيتقبش، كيكون واحد الطبقه صلبه فوق الصباغه، وكيكون الفيرني نتاعنا قاصح. هذا هو الصالون تاعنا، غلفناه باش ما يتقبش في الطريق كما قلت لكم على حسب الترونسبور. والنتيجه كانت هي هذه. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله مع عمل جديد ونصائح جديده.